السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وفي اتم الصحة والعافية يا رب. نهار جديد وفيديو جديد على القناه. جبت لكم واحد التشكيلة جديدة ديال الجلابه لسنه 2025 باخر ما دارجين على الموضه. جبت لكم الجديد ديال الزواق المعلم باخر ما دارج على الموضه. فيديو خفيف ظريف، ما كنبغيش ندير فيديوهات يكونوا طوالين بزاف باش ما كيكونوش مملين. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم. الا عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وفعلوا زر الجرس باش دائما توصلوا بكل ما هو جديد. وما تنساوش تخليو لي شي بصيمات اللي زوينين بحالكم وشي les commentaires اللي كيحفزوني باش نحط لكم الجديد. واللي بغى نحط ليه شي موديل مرحبا والف مرحبا، يخليه ليا في التعليق. كيف ما كتشوفوا معايا هادو جليلبات بزواق المعلم اخر ما دارجين على الموضة. كنبغي نشارك معكم دائما الجديد باش كتستافدوا. كاين اللي كيبغي يخيط شي جلابه كيبقى حاير من ناحية اللون، من ناحية الموديل، من ناحية ديال التناسق ديال الالوان. انا كنسهل عليكم الاموريه، كنحط لكم هاد التشكيلة بالطبع طبعا التشكيلة للاستفادة. وكنقول لكم شكرا على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم. ما تبخلوش عليا بالبصيمات الزوينين بحالكم. وكنرحب بالمتابعين ديال القدام والجداد، كنقول لكم شكرا من القلب على المشاهدة وعلى المتابعة. ونخليكم مع البقية ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا معايا عزيزاتي، حطيت لكم اليوم تشكيله خفيفة ظريفة فيها شي انواع ديال الجلابه اللي هما موديلات جداد. كنتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم. وهنا كنقول لكم الى اللقاء، الى فيديو قادم ان شاء الله. كنشكركم بزاف على المشاهدة وعلى المتابعة ديالكم وعلى البصيمات اللي كتخليو ليا واللي خطيكم عليا.